السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ السنة الأولى إعدادي مسلك دولي، مرحبا بكم. غادي نشوفو في هذا الفيديو الدرس الأول من البرنامج ديال هاد السنة. بروميي شابيتر أوبسيرفاسيون دو ميليو ناتوريل. غادي نقسمو الدرس على 3 ديال الأجزاء وغادي نبداو الجزء الأول. Comme on a dit, le chapitre 1 c'est l'observation d'un milieu naturel. غادي نبداو بواحد l'introduction. Notre planète est un ensemble de milieux de vie différents. يعني أن كوكب الأرض هو مجموعة من الأوساط الطبيعية المختلفة. Les observations faites lors de sorties sur les terrains et d'autres faites en classe permettent de mettre en évidence les composantes vivantes et non vivantes, ainsi que l'unité de tous les êtres vivants. إذن من خلال الملاحظات اللي كنقوموا بها في الميدان بالأوساط الطبيعية، وكذلك ملاحظة ديال بعض الصور أو الفيديوهات مثلا داخل القسم الأوساط الطبيعية كتمكننا من الكشف على المكونات لي كومبوزون فيفون اي نون فيفون، المكونات الحية وغير الحية الأوساط الطبيعية. كذلك التعرف على الوحدة المشتركة بين مختلف الكائنات الحية. Le matériel utilisé est différent selon l'étude et les observations faites، على حسب نوع الملاحظة اللي غادي نقوموا بها وكذلك نوع الدراسة اللي حنا غادي نقوموا بها. كنستعملوا مجموعة من الوسائل. Alors, quelles sont les composantes d'un milieu naturel؟ ما هي مكونات الوسط الطبيعي؟ Quelles relations existent entre les constituants du milieu naturel؟ بمعنى ما هي العلاقات التي توجد أو تربط بين مكونات الوسط الطبيعي. activité 1 préparation de la sortie sur le terrain، التحضير للخرجة الدراسية، الخرجة البيئية التي سوف نقوم بها. pour découvrir de près les composantes d'un milieu naturel، من أجل استكشاف الوسط الطبيعي عن قرب، il est préférable de faire une sortie et de prévoir du matériel pour mieux s'informer sur le milieu étudié. أنه من الأفضل أننا نقوم بواحد الخرجة عوض مثلا الدراسة ديال هذاك الوسط من خلال دي فوتو صور أو لا دي فيديو. من الأفضل قلنا نديرو ان سورتي واحد الخرجة، وكذلك أننا نحضروا الأدوات اللي هي غتمكننا من سانفورمي، من التعرف على هذاك الوسط المدروس. Quel est le matériel utilisé lors de la sortie؟ ما هو أو ما هي الأدوات التي سوف نحتاجها خلال هذه الخرجة. عندنا un diversité des milieux naturels، نشوفوا بعدا مفهوم ديال تنوع الأوساط الطبيعية، ومن بعد نتعرفوا على الأدوات اللي غنحتاجو. Alors, les documents ci-dessous présentent certains milieux naturels. هاد الوثيقة دوكيمون 1 كيمثل لنا أوساط طبيعية اللي هنا عندنا دي ميليو ناتوريل أكواتيك، أوساط طبيعية اللي هي مائية، مثلا ان اوسيون ولا لاك، مثلا هادو أوساط طبيعية مائية. عندنا كذلك في الدوكيمون 2 دي ميليو ناتوريل تيغيس، أوساط قارية، مثلا لي مونطان، الجبال، الصحراء مثلا كيف ما كتشوفوا. إذن من خلال هاد الملاحظة ديال هاد الأوساط الطبيعية يمكن لنا نقولوا بأن un milieu naturel est une surface de l'environnement constituée de nombreux éléments، هو واحد المساحة من سطح الأرض اللي مكونة من عدة عناصر اللي غنتعرفوا عليهم فيما بعد. Notre planète comprend une diversité de milieux naturels. إذن هذا كيتبين لنا بأن الأوساط الطبيعية اللي كتكون منها كوكب الأرض، أوساط الأرض فهي أوساط طبيعية اللي هي متنوعة. هناك تنوع diversité de milieux naturels، تنوع الأوساط الطبيعية لأنها كتختلف عن بعضها البعض. هنا عندنا دي زيكزامبل فوري، لي طورو، إيطون، بريري، أوسيون، ريفيير، هادو دي زيكزامبل ديال différents milieux naturels. Alors on passe aux outils et matériels nécessaires lors de la sortie sur le terrain. Alors, pour observer et recueillir des informations sur les constituants d'un milieu naturel, certains instruments et outils sont nécessaires. من أجل الملاحظة وكذلك جر معلومات حول المكونات الوسط الطبيعي، غادي نستعملوا بعض الوسائل والأدوات. Les documents ci-dessous présentent quelques outils utilisés pour l'étude d'un milieu naturel. عندنا هنايا
هادو des appareils donc qu'on utilise pour mesurer les caractéristiques physiques d'un milieu يعني باش نقيسوا بهم الخاصيات الفيزيائيه للوسط بحال مثلا هاد اش نقصدوا بهاد لي كاركتيرستيك فيزيك مثلا mesure de la température قياس ديال درجه الحراره اشنا هي الاداه اللي كنستعملوا لو thermomètre مثلا pour mesurer la luminosité الاضاءه دونك كنستعملوا لو luxmètre pour mesurer l'humidité donc الرطوبه اللي هي يعني البخار الماء الموجود في الهواء دونك اللي كنستعملوا لي غرومتر. Alors, هنا لو طابلو فيه لي انسترومون لو رول unité de mesure. بالنسبه للترمومتر قلنا لو رول ديالو mesure la température دونك هو كيقيس يعني درجه الحراره. الوحده القياس unité de mesure degrés Celsius. Donc luxmètre mesurer la densité lumineuse يعني شده ديال الاضاءه وحده القياس unité de mesure lux. Hygromètre, donc c'est pour mesurer l'humidité, ou unité de mesure, c'est en pourcentage. D'autres outils utiles pour la sortie sur le terrain, donc comme un extrait de la carte de la région étudiée, boîte en carton, boussole, flacon et bocaux en plastique, du jumelle et filet d'insectes. Donc نشوفوا الدور ديال كل أداة من هذه الأدوات اللي تكلمنا عليها. L'extrait de la carte, donc هذاك جزء من الخريطه ديال هذاك الوسط اللي حنا كنقوموا بالدراسه ديالو سي بور ديفينير اي سيتوي لوندغوا دو لا سورت يعني غنحددوا خلال هذيك الخريطه تسمح لنا باش نحددوا الموقع يعني اللي غادي نقوموا بالدراسه ديالو. لا بواط اون كارطون هذيك العلبه الكرتون اللي مصوب من الكرتون دونك سي بور ميتر لي زانيمو ريكولتي او كور دو لا سورت يعني غنوضعوا فيها بعض الحيوانات خصوصا ان نتكلموا على لي زانيمو اللي هما دو بيتي تاي دونك اللي القد ديالهم صغير. اذا غادي نوضعوهم في هاد لا بواط اون كارطون. لا بوسول بور سوريونتي سور لو تيران يعني باش نقوموا يعني بالتموقع في الميدان وهادشي غنشوفوه من بعد في الدوره الثانيه في الوحده ديال الجيولوجيا. فلاكون اي بوكو دونك فلاكون اي بوكو هادوك القارورات العلب بلاستيكيه سي بور كونسيرفي لي انسيكت نحتفظوا مثلا فيهم نديروا فيهم الحشرات دون دو فورمول او دو لالكول يعني مثلا كاين بعض القارورات اللي كنديروا فيهم واحد المحلول اللي هو الفورمول ولا مثلا الكحول ولا الكول باش هذوك لي زانيمو ولا هذوك لي انسيكت يعني ما يتعرضوش للديغراداسيون يعني ما يبقاوش لهم تحلل. كذلك هنا هاد لي فلاكون اي بوكو ممكن اننا يعني نحتفظوا ماشي غير لي انسيكت ولكن كاع لي زيشانتيون اللي ممكن مثلا ناخذوهم بحال بعد مثلا للصول دي شانتيون دو سول يعني عينات من التربه مثلا او بعض يعني الحيوانات المائيه اللي كتكون صغيره القد كتنشرغيف الى غير ذلك. الوغ لي جوميل بور اوبسيرفي لي بيزاج دو بري يعني كيسمحوا لنا باش نديروا ملاحظه ديال المناظر الطبيعيه عن قرب وكذلك ملاحظه ديال لوبسيرفاسيون ديال كذلك لي زانيمو مثلا لي زوازو مثلا بحال الحيوانات اللي ميمكنناش نقربوا لهم انه مثلا كيهربوا ملي كنقربوا لهم بحال مثلا العصافير الى غير ذلك. لو فيلي دانسيكت هذه المصيده ديال الحشرات سي دونك سي بور اترابي لي انسيكت يعني باش نلتقطوا بها الحشرات. Activité 2 les constituants d'un milieu naturel. Alors qu'elle soit aquatique ou terrestre, chaque milieu naturel a des caractéristiques et des composantes qui lui sont spécifiques. يعني كيف ما كان هذاك الوسط الطبيعي اللي حنا كنقوموا بالدراسه ديالو سواء وسط مائي او وسط قاري دونك هو كيتميز باش بخصائص دي كاركتيرستيك وكذلك مكونات اللي كتكون خاصه به. دابا حنا بنا نتعرفوا هنا علاش على لي كونستيتيون دان ميليو ناتوريل المكونات ديال الوسط الطبيعي. الوغ كيل سون لي كومبوزونت دان ميليو ناتوريل. ناخذوا ان اكزومبل لا فوري ان ميليو ريش اي ديفيرسيفي يعني لا فوري هي ان ميليو ناتوريل تيرستر دونك اللي هو يعني كيتميز باش بالتنوع ديال المكونات ديالو. دونك عندنا هنايا هادو المكونات اللي كاينين في هاد لي كونستيتيون ديال هاد لا فوري le cerf, le bourdon, renard, cropot, tétard de cropon, couleuvre, libellule, donc loire, roche-gorge et rossignol. Donc هادو طبيعة الحال عندنا des arbres, des arbustes, عندنا l'herbe, العشب, on a de l'eau, il y a كذلك de l'air, كاين الهواء, كاين الماء, عندنا des roches, صخور كما كنشوفوا دي روشي مثلا هنايا, وعندنا l'herbe, عشب. دونك كاينين عندنا دي زانيمو
وكاينين دي فيجيتو وكاينين يعني مكونات اخرى اللي هي دي كونستيتيون نون فيفون، مكونات اللي غير حيه بحالاش بحال الماء بحال الهواء الصخور. اذا هادو هنا غادي نصنفوهم مكونات. دونك عندنا لي زيتر فيفون. شكون هما المكونات الحيه او الكائنات، عفوا الكائنات الحيه لي زيتر فيفون. الكائنات الحيه يا اما كيكونوا لي زانيمو يعني الحيوانات ولا لي فيجيتو النباتات. هادو هما لي زيتر فيفون. كتسمع زيتر فيفون يعني انيمو فيجيتو. دونك شكون هما لي زانيمو اللي كاين هنا؟ كاين كولوفر لوار روسينيول سير لي بلول روج غورج بوردون غوناك خاب. هادو لي زانيمو. لي فيجيتو عندنا لي زار الشجار، لي زاربيس الشجيرات، ليرب العشب. ولي كونستيتيون فيفون يعني المكونات الغير حيه بحالاش لو لير لي روش الصول يعني التربه. هادو كلهم مكونات غير حيه. باش كنميزو بيناتهم؟ بطبيعه الحال هاد لي زانيمو هاد لي فيجيتو اللي هما لي زيتر فيفون هادو كيتميزوا بدي كاركتيرستيك يعني عندهم خاصيات اللي ما كاينينش عند هاد لي كونستيتيون نون فيفون. بحال التنفس، بحال التوالد، بحال التغذيه. دونك هادو خصائص اللي ما كيتميزوش بهم هادوك المكونات. اذا من بعد ما كتعزل لي زانيمو كتعزل لي فيجيتو كيبقاو لي كونستيتيون نون فيفون دو ميليو ناتوريل. Alors, un milieu naturel est constitué de deux composants. كيتكون مناش دي كومبوزون فيفون مكونات اللي هي حيه. سو سون لي زيتر فيفون هما الكائنات الحيه لي فيجيتون اي انيمو. لي زيتر فيفون سو كاركتيريز بار 3 فونكسيون. هما كيتميزوا بثلاثه ديال الوظائف: لا نوتريسيون التغذيه، لا ريسبيراسيون التنفس، ولا ريبرودكسيون التوالد. هادو قلنا ما كاينينش عند كيتميزوش بهم لي كومبوزون مينيرال. الوغ لي كومبوزون مينيرال بحالاش روش صخور سول تربه او ماء اير الهواء. سو تروفون اون ايتا ليكيد كيتواجدوا في حاله سائله بحال يعني لير مثلا عفوا بحال لو سوليد بحال مثلا لي روش صخور اي غازو بحال مثلا افابور دو مثلا بخار الماء او لا مثلا لير يعني الهواء. Passons à l'activité 3, les relations qui existent entre les composantes du milieu naturel. يعني العلاقة اللي كاينة ما بين مختلف مكونات الوسط الطبيعي. Chaque être vivant occupe un milieu de vie qui correspond à ses exigences. يعني كل كائن حي فهو يعني كيحتل واحد الوسط اللي كيلقى فيه الظروف العيش ديالو، يعني الظروف اللي كتناسبو. Alors, quelle relation existe-t-il entre l'être vivant يعني شنو هما العلاقات اللي كاين ما بين الكائن الحي et les autres composants du même milieu يعني مكونات اخرى ديال هذا الوسط اللي هو كيعيش فيه. غادي نشوفوا دونك امثله. غنبداو باش بلي غولاسيون انتر لي زيتر فيفون يعني العلاقات بين الكائنات الحيه et les éléments minéraux بمعنى les éléments minéraux يعني les constituants non vivants يعني مكونات اللي هي غير حيه. الو عندنا الدوكيمون اشنو هنايا دي مول سور لي روشي. عندنا دي مول هادو يعني دي زانيمو انفيرتيفري حيوانات لا فقاريه. دونك دي مول هادو كي سون دونك فيكسي سور لي روشي. الوغ اشنا هي العلاقه اللي كاينه ما بين هاد لي مول هادو وهاد لي روشي؟ لي مول des êtres vivants ou les rochers des éléments minéraux يعني des constituants non vivants. Donc هما اش كيديروا؟ كيستعملوا هاد لي روشي هادو pour se fixer. Donc il s'agit donc d'une relation اللي كنسميوها relation de support علاقة الدعامة. ما معنى ذلك؟ c'est-à-dire que les moules vivent fixés sur les roches يعني انهم كيعيشوا مثبتين على الصخور. Donc هذه la première relation de support. عندنا هنا في بي ان زبر دونك كيبوا دو لو. ان زبر كيبوا دو لو يعني كيبوا دو لو بمعنى هذا اش من نوع من العلاقه؟ هي علاقه غذائيه. هذا ان انيمال او لو ان كونستيتيون اللي هو نون فيفون او بيان ان اليمون مينيرال. اذا هو هنا العلاقه هي علاقه غذائيه. دونك كيستعمل هذا الماء من اجل التغذيه. دونك c'est une relation alimentaire. Les animaux boivent de l'eau pour vivre يعني كيشربوا الماء من أجل العيش. هنا في سي ان اسكارغو كي بون دون لا تير يعني واحد الحلزون اللي كيقوم كيبيض. هنا كيبيض فاش يعني في الأرض في التربة.
دونك اشنا هي العلاقه اللي كاينه ما بين هاد التربه وهاد الحلزون هذا اللي هو ان اتر فيفون. دونك il s'agit donc d'une relation d'abri، يعني علاقه ديال المسكن. علاش ليسكارغوش كيدير utilise le sable، كيستعمل هذاك الرمال، هذيك اللي كاينه يعني في التربه، دونك pour pondre باش لكي يبيض et protéger ses œufs، وكذلك من اجل الحمايه ديال هذوك البيوض ديالو. اذا 3 غولاسيون اللي خصكم تعقلوا عليهم اللي كاينه ما بين لي زيتر فيفون وهاد لي كونستيتيون نون فيفون: relation de support, relation alimentaire, relation d'abri. هادو لي زيكزامبل. نشوفوا دابا لي غولاسيون entre les êtres vivants. دابا ما بيناش غير الكائنات الحيه بيناتهم في واحد لو ميليو ناتوريل. Le caméléon se camoufle avec le tronc d'arbre. هذا عندنا واحد الحرباء، هاد الحرباء هادي يعني اللي كدير كتسمى التمويه، الكاموفلاج. دونك هذا معاياش، دونك جذع ديال واحد الشجره. علاش هاد لا غولاسيون هادي اللي كاينه ما بين هاد الكاميليون هذا، ايش كدير؟ هي كتحاول انها تحمي راسها من هذوك الحيوانات المفترسه، دونك اللي بيهاجموها. سي اون غولاسيون دو سيكوريتي، يعني علاقه ديال الحمايه. دونك اشنو المقصود بها؟ pour se protéger des prédateurs، يعني انها تحمي راسها من دوك الحيوانات المفترسه. اش كيدير لو كاميليون؟ سو كاموفل، كيموه هذاك العدو ديالو سور لو ترون دارب. مثلا كتشد اللون ديال هذاك الجذع ديال ديك الشجره باش ما كيشوفوش هذاك لو بريداتور، هذاك الحيوان المفترس. هذه غولاسيون دو سيكوريتي. B. l'araignée construit sa toile sur des plantes. إذا هاد العنكبوت هادي اللي كتبني يعني هذيك الشبكة أو هذاك النسيج ديال العنكبوت، دونك النسيج ديالها كتبني علاش؟ دونك باش تقوم بتثبيت يعني أو التقاط الفرائس ديالها، يعني الحيوانات اللي كيسقوا في هذيك لاطوال، هذيك لاطوال اللي كتصاوبها. دونك اش كدير؟ كتحاول انها من خلال هاد لاطوال انها كابتوري لي بروا، يعني انها تصطاد او تلتقط يعني الفريسه ديالها والفرائس ديالها. دونك سي اون غولاسيون دو سيبور، علاقه دعامه. علاش؟ حيت هي فين كتبنيها؟ سور لي بلانت، يعني فوق بالنباتات، كتستعمل النباتات باش انها تبني هذيك لاطوال ديالها. دونك سيبور l'araignée construit la toile sur des plantes، يعني فوق نباتات pour capturer les proies، باش تصطاد يعني الفرائس ديالها. هنا شنو عندنا؟ ان insecte qui se nourrit des feuilles d'arbre، حشره. دونك حشره اللي قال لك كتغذى على الاوراق ديال شجره، اوراق ديال واحد الشجره. دونك سي اون غولاسيون. اش كتغذيه؟ alimentation. دونك سي اون غولاسيون alimentaire، علاقه غذائيه. Les insectes se nourrissent des feuilles d'arbres. يعني الشرح ديال هاد الغولاسيون اليمونتير هي ان هاد لي زانسيكت هاد الحشرات ممكن يتغذاو على على الاوراق ديال النباتات. دونك سي اون غولاسيون اليمونتير. اذا هاد لي غولاسيون كلهم كاين ما بيناش entre les êtres vivants، اي ما بين لي êtres vivants. فوالا عندنا واحد غولاسيون اخرى، ولي غولاسيون entre les êtres vivants et les conditions du milieu، العلاقه اللي كاينه ما بين الكائنات الحيه والظروف ديال الوسط. ناخذ هاد ليكزامبل ديالاش لي سورتي دو لي ريسون، يعني الخروج ديال القنفذ. اش كيقول؟ جاتون لا طومبي دو جور. بحال القنفذ هاد لي ريسون كيتكلم معنا. جاتون لا طومبي دو جور بور سورتير دو ما كاشيت. قال لك كنتظر يعني القدوم ديال الليل بور سورتير دو ما كاشيت، يعني باش نخرج من داك المكان اللي انا كنتخبى فيه. اي بارتير chercher des insectes، نخرج نبحث على على الحشرات، دي فيغ ديدان، دي اسكارغو يعني حلزون. مي سورتي بوف دوغي توت لا نوي. قال لك ممكن انني نبقى خارج تنقلب على هاد الحيوانات اللي كيتغدى عليها الليل كامل، توت لا نوي. لو ماتان جو رونتر بور مو كوشي، يعني ملي كيطلع الصباح اش كيدير هو؟ كيرجع قال لك باش يعني كينام pour me coucher bien à l'abri dans une haie ou sous un tas de bois. يعني الاماكن اللي هو ممكن يتخبى فيهم، مثلا بحال هكا قال لك هنايا سو ان تا دو بوا، يعني مثلا اكوام ديال الخشب. دونك اكوام ديال
الخشب. دونك اما تيتخبى في شي اماكن اللي هما يعني مدرقين. هنايا اشنو الخلاصه ديال هادشي؟ on ne rencontre pas les récents à tout moment de la journée. يعني ما يمكنليناش نلقاو مثلا القنفذ خارج في اي وقت يعني في اليوم dans son milieu de vie، يعني انه خارج من الوسط فين كيعيش، parce qu'il ne sort que de sa cachette que le soir. يعني ما كيخرج من لا كاشيت ديالو، من ديك البلاصه اللي كيتخبى حتى المساء، يعني حتى تيطيح الظلام. quand il fait humide يعني كتكون الرطوبه طالعه، يعني درجه الحراره كتكون انخفضات au moment où c'est froid. وفي نفس الوقت يعني فاش كيخرجوا هذوك الفرائس ديالو ces proies existent aussi، يعني كيتواجدوا. il ne sort pas quand il fait chaud le jour، ما كيخرج ملي كتكون يعني درجه الحراره مرتفعه. اذا اشنا دابا كاين عندنا سيت اون ريلاسيون ما بين لي ريسون اللي هو ان ايتر فيفون. اشنا هو الكونديسيون دو ميليو هنايا باش مرتبط باش لا تمبيراتور بلوميديتي، مرتبط بالرطوبه والحراره. اذا هو ما كيخرج حتى كتكون كون il fait humide، حتى كتكون الرطوبه مرتفعه. اذا هذه علاقه اللي كاينه ما بين لي ريسون ما بين لي كونديسيون دو ميليو. اذا الى هنا ينتهي هذا الفيديو. اشكركم على انتباهكم والى فيديوهات اخرى ان شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الاجراءات التاليه: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.